السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اليوم الإخوان راني نشوف واحد لوبسيون في الوين سي سي فليكسيبل. هاد لوبسيون مهمة بزاف. هاد لوبسيون سميتها لو بلوك دافيشاج. هاد لو بلوك دافيشاج هذا ولا كتسمى بلونجلي الفيس بليت. هاد لو بلوك دافيشاج وقتاش كنحتاجوه في البلايص اللي كنبغيو، كمثال شي عندي بزاف ديال لي بومب وبغيت ندير كمثال اون فونيتر اللي غتبقى تبين ليا الديماراج ديالي و لو كورون ابسوربي بار هاد لا بومب هادي، وعندي بزاف دونك غادي نعاودها بزاف ديال المرات. كي غندير ليها ماشي كل مره غادي نبقى ناخذ نفس لا فيو، نفس هذا غنبقى ندير نكري كل مره نكري فونيتر. دونك اشنو غادي ندير؟ غادي نكري وحده وغادي نحطها عندي في البيبليوتيك هنايا، وقت ما احتاجيتها نجلسها من البيبليوتيك. دونك غنكري غير وحده، واليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش غادي نكريو وحده ونبقاو كل مره نعيطوا ليها نديروا لها لابيل لا فيو ديالنا. وقت ما بغيناها غادي نشوفوا اون اوتر اوبسيون فيها لا فيزيبيليتي نيت باش نشوفوا ليوتيليتي ديال هاد الفيزيبيليتي. دونك نبداو على بركه الله. انا اوجوتيو اون واحد الفيو جديده. هاد الفيو جديده في الاخر غادي نحيدوها لان اصلا بغينا غير باش نديروا بها الفيس بليت، باش نديروا بها لو بلوك دافيشاج ديالنا. حنا اشنو بغينا نصايبوا واحد الفونيتر بحال هكا فيها لو بوطون داري ولو بوطون مارش ديال لا بومب ديالنا. نديرو كمثال هادو خزنتهم يدا عندي. دونك عندنا لو بوطون مارش ولو بوطون اري، وعندنا لو كورون ابسوربي بار لا بومب. دونك لو كورون ابسوربي غنحتاجو فيه ان شون دونطري سورتي، غنديرو فيه 3. هنايا غنديرو اون سورتي بوحدها. بغينا حنا يكون غير سورتي. هادشي راه شلنا هي دا. هنايا غنمشيو لهنايا الكورنت ندير اوكي. غندير شويه في لي بروبريتي ديالنا، نديرو ماسيف 3 دي. ندير ميزون باج. غادي التكست غادي نمشي ندير نكبر التكست ديالي شويه، نديرو بالكرا ولا كمثال نخليه غير عادي بحال هكا، ولا نديرو ديجيتال. وغندير ان شون تكست بحال هكا غادي نكتب فيه كمثال امبير. هاد هادي نطلعوها شويه الفوق بحال هكا، ونديروها حتى هي كمثال بهذا الديجيتال نشوفوها كي غتجي. دونك جات مزيانه. دونك غادي نمشيو لي بروبريتي، غادي نديروها كمثال هنايا بالتكست نديروه كمثال بالاحمر، وهنايا غنديروه بالكحل. لو شون تكست نديروه بالاحمر. دونك غير باش نعرفوا لومبيراج اللي عندنا في هاد لابومب. انا ساليت الفيس بليت ديالي. اشنو دابا بغيت ندير؟ انا لوبجيكتيف اللي بغيت نوصل ليه هي هاد لابومب هادي، نبرك عليها ولا نبرك على ان بوطون حداها بحال هكا صغيور. هذاك لو بوطون اللي نبرك عليه هي نيت نبرك على لابومب وتخرج ليا هاد الفيس بليت هادي حداها باش ندير المارش ولاري ديال لابومب ديالي. و في نفس الوقت نكونترولي لومبيراج ديالي، شحال كتكونسومي ديال لومبيراج. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال اليوم. ملي نسالي كمثال ندير المارش ولاري ولا نشوف لومبيراج شحال، نسد هاد الفونيتر. دونك غادي نحتاجو نديرو ان نوترو ريكتونغل بحال هكا صغيور. غنزيدو شويه هنا هكاك. دونك غادي نحتاجوها بحال هكا. نحتاجو واحد لو بوطون بوسوار هنايا صغيور.
دونك هاد لو بوطون هذا غادي نديروه بريزونطاسيون ديالو، غنديروه كمثال بالاحمر بحال هكا. هذا الكتابه غنديروها بالابيض، ولا غير بلون غنديروه بالاحمر بحال هكا. التكست ديالو غادي نديروه كرا، غنحاولوا نكبروا شويه كمثال بال11. غنمشيو للتكست ديالو غنديروا فيه اكس. دونك هيا باش كمثال غادي نبرك على الموطو بومب ديالي، غطلع لي هاد الفيو هادي، هاد الفناتر هادي. ملي غنكونترولي كمثال غندير المارش ولا لاري ديال لا بومب، ملي نسالي غادي اون فوا نبرك على هاد الكروه هادي، بمعنى باش نسد غادي تمشي وغتبقى ليا لا بومب ديالي ديك الساعه فيزواليزا غير بوحدها. حاجه اخرى تاني، كاين واحد المشكل كيطرا، هو انه بعض المرات تيطراو دي زاكسيدون اللي كيخليونا اننا نخسروا البلاك سينياليتيك ديال الموتور، كيخليونا اننا نخسروا البلاك سينياليتيك ديال الموتور. وكيولي مشكل، كيولي مشكله، حيت ديك الساعه كتولي غتبقى غير كيولي شويه ديال التقمار، حيت كتعبر. كان ديك الساعه كنعبروا غير لاربر ديال الموتور. من لاربر ديال الموتور كنمشيو لواحد الجدول اللي كنجبدوا منه شحال من واط خدامه بها ديك لا بومب ولا داك الموتور. دونك هادي غير معلومه، غير باش نفكوا حنا هاد المشكل باش ما نطيحوش فيه. ومزيان نزيدوه في لي بيبيتر دوبيراتور ديالنا اللي غيصايبين بيبيتر. غنكوبي هادي نحطها هنايا حداها، ولكن هي غندير فيها علامه استفهام بحال هكا. معنى بغيتي تخرج ولا بغيتي تستفهم، يعني اشنو باغي نزيدو. غنزيدو اون بلاك سينياليتيك ديال الموتور ديال لا بومب ديالنا. دونك هنايا غادي نديرو الغومبليساج هنا بالزرق بحال هكا. هذا غنديرو كمثال باللون اللي معروف عندنا حنا في الفيس بليت. دونك هو هذا هو الفيس بليت ديالنا. غنزيدو نصغروها عندنا كيفاش نديرو. دونك انا كرييت اون فيس بليت. اشنو كرييت بلوك دافيشاج. اشنو دابا من موراها؟ يوسفي انني نمشي لهنا للبيبليوتيك، طلع لي هادي بحال هكا. غنحيد هادو دابا ما عندي ما ندير بهم، وغادي نسيليكسيوني هادشي كامل بحال هكا، وغادي نجليسيه. غادي يعطيني هنايا في الكورسور اجوتي، غندير اجوتي. ها هو تاجوتا ليا، غنحيد حتى هادي. ها هو تاجوتا ليا هاد البلوك دافيشاج، تاجوتا ليا في البيبليوتيك ديالي. وقت ما احتاجيته في اي فيو يوسفي انني نجليسيه، وهنا حصلت عليه كامل منفصل بحال الاخر. دونك هذه غير طريقه. كاينه طريقه اخرى ديال بلوك دافيشاج، هذيك معقده شويه ما بغيتش ندخل ليها، بغيت غير هذه اللي سهله. دونك ها هو الفيس بليت ديالنا الاولانيه. قلنا ملي غنبركو على هاد العلامات الاستفهام خاص تطلع لينا لو بلاك سينياليتيك ديال الموتور ديالنا. دونك غادي نحتاجو ريكتونغل كمثال بحال هكا. فهاد الريكتونغل غادي نديرو لابيل ديال ان افيشاج غرافيك. هاد الافيشاج غرافيك غادي نمشيو لي فوتو ديالنا اللي عندنا في البيسي، غادي نجرو منه بلاك سينياليتيك ديال هذا كمثال الا تيليشارجيتيها. ها هي بلاك سينياليتيك ديال ان موتور. غنديمونسيونيها. غنزيد نكبرها باش تبان ليا مزيان، بلاتي نكبر هذا الريكتونغل. وغادي ندير فيها ان بوطون بحال هذاك اللي درت قبيله في الفيس بليت الاخرى. دونك غادي نمشي لهنايا بيبليوتيك، نمشي انا اجوتي اون فيو باش نبقى خدام مرتاح. نمشي غنكوبي هادي، غنكوليها هنايا. بحال هكا فيس بليت ديالي. دونك غادي نمشي لهاد الفيو هادي، غادي نحيد هادي،
دونك هادي غنبغيها حتى هي، دونك غادي نجليسيها حتى هي لهنا، وهنا ساليت شغلي، ساليت خدمتي هنايا في هاد الفيس بليت هادي. دونك اشنو غيبقى ليا؟ غيبقى ليا غنحيد هاد لي فيو هادو بجوج، دابا كما قلت لكم خاصنا اون فوا نبركو على هاد الموطو بومب هادي، يطلع لينا هاد الفيس بليت. الا بركنا على علامات استفهام اللي كريينا فيها، طلع لينا اون اوترو فيس بليت فيها بلاك سيناليتيك ديال الموتور ديال لا بومب ديالنا. دونك هذا هو لوبجيكتيف اللي بغينا نوصلوا ليه. كي غنديروا ليه؟ يوسفي اننا نمشيو لهنايا البوطون، غنديمونسيونيو البوطون قد لا بومب ديالنا، غنديروه انفيزيبل بحال هكا، غنديروه اون افون بلون باش غير تبرك على لا بومب ديالك، تعطيك هذا لا في تعطيك لو بوطون ديالك. من بعد اشنو غادي نديرو؟ خاصنا نكومونديو هاد الجرافيك ديالنا، هاد البيبليوتيك ديالنا، خاصنا نكومونديو هاد الشيء كامل. ملي ندير انا كمثال، ملي نبرك على لا بومب يبان لي هادشي، ملي نبرك على كروا يعني فيرمي يمشي ليا داكشي. دونك غادي نحتاج فيزيبيليتي فيزيبل ماسكي. دونك هذه هي لوبسيون اللي غنحتاج. اشنو غادي ندير انا؟ غادي نمشي لهنايا لي فاريابل، غادي نكري اون فاريابل غادي ندير فيها كمثال فيس بليت ديال الموتو بومب. ما نحتاجش هنايا ليزون، ما نحتاجش هذه. غادي ندير فاريابل انترن. كيفاش؟ اشنو هو الفرق بين فاريابل انترن و سي بي يو 314؟ فاريابل انترن هي انني خدام في اون فاريابل كاينه في هادي في البيبيتر دوبيراتور راسها، عندها حتى علاقه بالاوتومات ديالي. هادي هو لا فاريابل انترن. هادي كناخذ من لا ميموار ديال هاد البيبيتر دوبيراتور اللي عندي، هاد ليكرون سوبرفيزيون ديالي، هي اللي كناخذ منها هاد لا فاريابل هادي. انا شنو بغيتها غير بوليان، دونك غادي ندير غير بول. طون داكيزيسيون هي كتبقى ديما اون سكوند، ما عندي ما ندير لها منيمونيك انا درتو. دونك غادي نحتاج اون نوتر فاريابل، غنحتاج فيس بليت ديال بلاك ديال لا بلاك سيناليتيك، حتى هي غتكون انترن وغنحتاجو فيها بوليان. دونك هادشي اللي كاين، هادو هما جوج ديال الحوايج. غادي نمشي دابا لهنايا، اون فوا غادي ندير غنبرك، خاصني ملي نبرك ندير سيت لهاد الواحد لو بيت اللي غيبين ليا كمثال هاد الفيس بليت هادي ديالي، هاد لو بلوك دافيشاج هذا اللي درت. ملي نبرك على فيرمي اشنو غادي يدير؟ غادي يدير ليا الريزيت، الريميزا زيرو لواحد لو بيت اللي ملي غادي يكون ا زيرو، غادي نفس لو بيت ملي يكون ا زيرو غادي يكون ليا هادو كاشي، دونك غادي يكونوا ماسكي. دونك غادي ندير اجوتي اون في باش نسربي الخدمه. غادي نمشي لهاد الشيء كامل، غنسيليكسيوني بحال هكا، غندير انيماسيون فيزيبيليتي اكتيفي بحال هكا. الا كانت تخالف زيرو خاصها تكون فيزيبل، غنديرو بيت. غنمشيو لهنايا، غنمشيو لهاد فيس بليت موطو. غادي تمشي لهنايا هاد لو بوطون هذا، غادي دير فيه ايفينمون، تمشي لكليك، غير يوسيفي انني نكليكي عليه. غندير اديسيون دو بيت، غندير راز بيت. دونك غادي ندير الفيس بليت موطو بحال هكا. وهنايا في الموطو بومب هاد لو بوطون هذا غنمشي كليك، وغادي ندير بوزيسيوني بيت يعني ميزا ان لاياش لهاد الفيس بليت هادي ديال موطو. دونك غادي ندير اوكي. يوسيفي دابا انني نحيد هادي، دابا نحيد هادي القديمه، وغادي نجليسي جديده عندي تما بحال هكا باش تبقى عندي. دونك غادي نمشي لهاد الموطو بومب هادي، غادي نبوزيسيوني هذا كمثال. بغيت ملي نبرك على الفيس بليت، ملي نبرك على الموطو بومب يعطيني هاد الفيس بليت هنايا، هذا هو الموقع ديالها. دونك غادي نلونسي لا سيمولاسيون بلاتي، ما نحتاجوش هنايا دابا، ما نحتاجوش ستيب سيت. هي تلونسات لي لا سيمولاسيون. دونك قلنا غادي نلونسيو لا سيمولاسيون، ما نحتاجوش ستيب سيت فهاد لا سيمولاسيون هادي. بغينا نشوفوا واش خدمتنا هي هذيك. غتمشي الموطو بومب، هنايا البومب ديالك هي ساكته،
اون فوا تبرك على الموطو بومب ديالك، هانتوما كما كتشوفوا هي مخرجه لينا فيس بليت فيها المارش ولاري ولومبيراج ديالك. هنايا حيت ما خدمنا السيميلاتور داكشي علاش عطينا النقط بحال هكا. يوسفي انك ملي تسالي الكونترول ديالك كمثال درتي لاري ولا بغيتي تشوف غير لومبيراج، غادي دير هذا غادي تكاشا. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال اليوم. غادي نكملوا على لوبجيكتيف ديالنا. خاصنا ملي نبركوا على هاد علامات استفهام خاصها نديروا ليها البوزيسيوني بيت لاياش لهاد لا فاريابل هادي ديال فيس بليت ديال البلاك، وغادي نصايبوا البلاصه لهاد البلاك. دونك هنايا درنا هاد الفيس بليت هادي، هاد لو بوطون ديال الفيرمي غادي دير ريميزا زيرو البيت فيس بليت بلاك، وهادو درنا ليهم لانيماسيون ديالهم انهم يكونوا فيزيبل، ملي تكون البيت هاد فيس بليت بلاك تخالف صفر غادي يكونوا فيزيبل كاملين حتى البوطون بوسوار ديالنا. قلنا حنا ملي غنبركو على علامه تعجب علامه استفهام هي اللي غادي تافيشا لينا هاد الفيس بليت هادي. دابا غادي نمشيو للستيبسات ديالنا. غادي نشارجيو لي بلوك في لوطومات ديالنا. غادي ندير اون اوتر اونطري انالوجيك باو 274. غادي نلونسي لا سيميلاسيون. دونك غادي نلونسي لا سيميلاسيون ديال الفيس بليت ديالي ديال لارموار ديال البيبيتر اوبيراتور ديالي. عاطيني لالارم اون فوا يفوت النيفو راه مشى لالارم. دونك هاهي الموطو بومب ديالي كما كتشوفوا ما فيها حتى حاجه. اون فوا نبرك على الموطو بومب عاطيني هنايا لومبيراج. يوسفي انه ملي تبقى دير هنايا الفيس بليت ديالك غتبقى تعطيك شحال واصل لومبيراج ديالك. هنايا 600 امبير هنايا وغادا كتبدل. هنايا بغيتي دير المارش ولاري ديال الموطو بومب ديالك، هانتوما كما كتشوفوا هو عاطيني المارش هي في لاري. دونك المارش ولاري كمثال بغيتي تبقى في المارش يوسفي انك تبرك على هاد الكروه هادي غادي تمشي للفيس بليت وغتبقى لك غير لا بومب ديالك في ليطا مارش. الا بغيتي تقلب على بلاك سينياليتيك ديال الموتور ديالك يوسفي انك تبرك على هاد علامات استفهام وغتعطيك لا بلاك سينياليتيك كمثال هنايا خدامه في 380 220. وملي تسالي من القرايه ديال بلاك سينياليتيك غادي تبرك على هادي غادي تمشي. بغيتي دير كمثال لا بومب ديالك في لاري وتسكتها هي هو الفيس بليت اليوم خدمناها كيفاش غنديروا ليها هكا غير الفيس بليت. نصيحه انكم ما ديروهمش حتى الاخر ديال البروجي ديالكم حتى تساليو لانيماسيون تتساليو كلشي يعني حتى الاخر عاد ديروا لي بوك دافيشاج ديالكم. كما قلت لكم هاد لي بيت انترن هادو راه هما لي بيت اللي كنخدموهم ديريكت من البيبيتر اوبيراتور ديالنا، ما عندهم حتى شي علاقه بالسي بي يو ديالنا، حيت اصلا حنايا بغينا نخدموا غير فيزيبل وماسكي ديال هاد لي بلوك دافيشاج اللي عندنا. طولت يمكن في الفيديو سمحوا لي، ولكن خاصني ضروري ندير هاد لوبسيون هادي. الى ذلكم والحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.